فالحمد لله فكيف شفتوا فمن تبدا الكومبيتيسيون بواحد الرباح اللي هو زوين فالحمد لله غادي نكونوا مزيانين في هذه الكومبيتيسيون. تنبغي نشكر اللعابه وتنبغي نشكر المدرب اللي تيقدموا واحد المجهود اللي هو جبار باش يفرحوا هذا الجمهور. فالحمد لله هذه هي البدايه وباغي غادي نقولوا كلمه ديالنا في هذه المسابقه ان شاء الله كوب دارهم ان شاء الله باش تبقى ديالنا وندافعوا عليها ان شاء الله. انا كنت نتمنى نكون متواجد مع الدراري مع خوتي في وسط الملعب، مما الحمد لله ما قدر الله وما شاء فعل. فالماتش الجاي ان شاء الله غادي نقدر نكون معهم، فهما داروا الخدمه وان شاء الله انا منين ندخل نكمل الخدمه ان شاء الله، وان شاء الله غادي نقولوا الكلمه ديالنا ان شاء الله. كنشكر الحمد لله بعد على 3 بوان مهم ومهم بزاف، لا تقربنا اكثر واكثر للتاهل. كنشكر اللعاب على القتال اللي قدموا طيله المباراه، كنشكرهم. كنشكر الطاقم التقني حتى هو تبعنا التعليمات ديالو وبقى لينا جوج مباريات نحاولوا ان شاء الله نحسموا التاهل في الماتش الجاي ان شاء الله. اثروا شويه على الماتش، عواميد الحراره علينا وعليهم، الحمد لله تغلبنا عليها في لا برومي ميطو دوزيام ميطو كيما شفتوا كنا مزيانين طلعنا فوقهم والحمد لله 3 بوان. شكرا.